سهرة اليوم غنية بالمفاجآت كما عودناكم في طبعاتنا، ودرك كاين مفاجأة على بالي حتعجبكم بزاف. درك نطلب منكم أن نستقبل كما لازم نجم النجوم، هو نجم الطبعات الثلاث لألحان وشباب. من فضلكم مباشرة من أدرار جانا عبد الكريم. عبد الكريم. غني لنا، غني لنا عبد الكريم. مرحبا بكم. مرحبا بك عبد الكريم، غني. أمانا قولي جطا، قولي جطا، أمانا قولي جطا، أمانا لي جطا، حبيبي لي نعاود لي، بنتي لي نعاود لي، ويا الغزال بنتي لي نعاود لي، بنتي لي نعاود لي، ويا الغزال غادي درت. برافو، هذا عبد الكريم. كانت مفاجأة السهرة. عبد الكريم، انت شاركت في كم طبعة تاع الحان وشباب les castings؟ كامل طبعات. باش نقول لكم علاش قلت نجم النجوم، على خاطر عبد الكريم la vidéo تاعك في واحد الموقع الالكتروني في انترنت كان ليها 500,000 زائر. هي شهرة كبيرة، راك واعي من هاد الشهرة اللي عندك. واش تقولوا لو كان نزيدوا نسمعوا في أغنية واحدة أخرى؟ هيا تفضل، تفضل عبد الكريم. انا خرجتي معايا اللي درتي نشوفك هادي، تمنيت نعيش معاك، تمنيت نعيش معاك انتي يا انا. je pas de خرجتي معايا يا اللي درتي نشوفك هادي، لقيتها par hasard، لقيتها par hasard معاك انتي زدتي لك يا قلتي عبد الكريم bizarre، قلتي عبد الكريم bizarre يا اللي درتي شافك حالي خرجتي معاك. تحية، تحية لعبد الكريم. Love you.